نقص لا تمبيراتور اكسيتيرا. سينو هذا سي لو بانو ميزون سيرفيس واش عندك دي كوميتاتور بلومبي سكون ابل دي كوميتاتور بلومبي. بعد أن اجتازت الاختبارين النفسي والتقني بامتياز وتلقيها التكوين النظري، ها هي اليوم السيدة سمرة تتلقى تكوينا تطبيقيا يؤهلها إلى رتبة سائقة مترو. أنا تبعت فورماسيون من إيتاب لإيتاب باش لحقت باش نكون سائقة جزائر. فورموني سي دي زالجيريان وشجعوني باش نلحق المؤهلات. الحمد لله أنا تأهلت كيما نقدر نسوق مترو في بلادي نقدر نسوق أي مترو في العالم. نشوفوا بلي هذا الشخص بدا يتعلم القيادة لا ومن بعد نجوزوه سكون ابل لا ميزون دوبل افيك ان كوندكتور اكسبيريمونتي، نحطوه اون دوبل يعني نحطوه زياده يقعد غير يشوف في لو تيران، دونك يوقف يروح يدير معاه لي تور ويشوف كومون سا سباس ويشوف لي زاسبي سيكوريتير، ولازم يكون عنده لو غيد دو ماتيريال رولون توت لي بروسيدور نيسيسير اون كا دو بروبليم او نيفو دو مانيير. التقنيون بدورهم بعد نجاحهم في الاختبار النظري يدخلون في تكوين لمدة شهرين لاكتساب آخر تقنيات الصيانة الحديثة في عربات المترو. كاين دي موديول يتعلقوا بالانرجي الكتريك يعني بالطاقة الكهربائية، كاين دي موديول يتعلقوا بلا سيكوريتي فيروفيير، وكاين دي موديول تكنيك كيما على الماتيريال غولون. هذا الشخص لازم يجوز شهرين تاع فورماسيون باش يولي يتعلم tous les aspects sécuritaires متعلقين بقيادة المترو. Aujourd'hui, nous sommes dans une phase où on prépare l'ouverture des extensions du métro qui auront lieu à la fin de l'année. Donc pour pouvoir exploiter et maintenir ces deux extensions, nous allons embaucher environ 250 personnes dans les mois à venir, ce qui portera l'effectif de l'entreprise à 900 personnes. سعي مؤسسة مترو الجزائر في تخرج العشرات من العمال في مختلف التخصصات بتأطير جزائري سياسة جديدة من شأنها تثمين استراتيجية المخطط الوطني في تشجيع الخبرة الجزائرية والاعتماد. من إيتاب لإيتاب باش لحقت باش نكون سائقة جزائر. فورموني سي دي زالجيريان وشجعوني باش نلحق المؤهلات. الحمد لله أنا تأهلت كيما نقدر نسوق مترو في بلادي نقدر نسوق أي مترو في العالم. نشوفوا بلي هذا الشخص بدا يتعلم القيادة لا ومن بعد نجوزوه سكون ابل لا ميزون دوبل افيك ان كوندكتور بقيادة المترو. Aujourd'hui, nous sommes dans une phase où on prépare l'ouverture des extensions du métro qui auront lieu à la fin de l'année. Donc pour pouvoir exploiter et maintenir ces deux extensions, nous allons embaucher environ 250 personnes dans les mois à venir, ce qui portera l'effectif de l'entreprise à 900 personnes. شهرين لاكتساب آخر تقنيات الصيانة الحديثة في عربات المترو. كاين دي موديول يتعلقوا بالانرجي الكتريك يعني بالطاقة الكهربائية، كاين دي موديول يتعلقوا بلا سيكوريتي فيروفيير، وكاين دي موديول تكنيك كيما على الماتيريال غولون. هذا الشخص لازم يجوز شهرين تاع فورماسيون باش يولي يتعلم tous les aspects sécuritaires متعلق اكسبيريمونتي، نحطوه اون دوبل يعني نحطوه زياده يقعد غير يشوف في لو تيران، دونك يوقف يروح يدير معاه لي تور ويشوف كومون سا سباس ويشوف لي زاسبي سيكوريتير، ولازم يكون عنده لو غيد دو ماتيريال رولون توت لي بروسيدور نيسيسير اون كا دو بروبليم او نيفو دو مانيير. التقنيون بدورهم بعد نجاحهم في الاختبار النظري يدخلون في تكوين لمدة شهرين. نقص لا تمبيراتور اكسيتيرا. سينو هذا سي لو بانو ميزون سيرفيس واش عندك دي كوميتاتور بلومبي سكون ابل دي كوميتاتور بلومبي. بعد أن اجتازت الاختبارين النفسي والتقني بامتياز وتلقيها التكوين النظري، ها هي اليوم السيدة سمرة تتلقى تكوينا تطبيقيا يؤهلها إلى رتبة سائقة مترو. أنا تبعت فورماسيون